بسم الله، توكلنا على الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. البنات، شوفوا هذه الحلوه، حضرنا هذه الحلوة بطريقة سهلة بزاف، مكونات كلها موجودة في البيت وتجي بنينه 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 et présentable. بسم الله البنات، نبداو على بركة الله في الحلوة تاعنا. نديرو اليوم حلوه، راح نجيبو القصعه تاعنا اللي موالفين نخدمو فيها. عندي قرصة الملح، زوج حبات بيض، ها هي زوج بيضات، زوج حبات بيض. عندي كاس اللي يوزن 150 ملغرام، كاس ونص تاع سكر، sucre. درنا قرصة الملح، زوج بيضات، زوج كاس ونص سكر. عندنا نفس العبار تاع زيت، كاس، كاس ونص زيت. عندي هنايا la vanille، ندير كمية من la vanille باه ندرق ريحه الزيت. شوفوا البيض تاني، ونخلطهم بالخلاط اليدوي، نخلطهم مليح كامل يتخلطوا مع بعضهم يمزال. البنات، بعد كي تخلطوها مليح، شوفوا كي يولي لكم الخليط، السكر كامل يذوب. 3 مغارف كبار تاع مايزينا، شوفوا المغارف قداه معمرين، 3 مغارف تاع مايزينا، ونخلطهم. نزيد معاهم الزوجة ما حطوش، زيد معاه. انا عندي الفرينة ونخلط هادو الزوجات المايزينا. نقلع ال fouet في هذه المرحله، نقلع ال fouet، نزيد الفرينة تدريجيا. الفرينة عندي وحده تاع خميره تاع حلوة، نزيدها حتى هي. ونبدا ندخل في الفرينة حتى ندير عجينه. نستعمل يد تاعنا. شوفوا البنات، كي تكون طرية نقسمها en deux، نقسمها على مرتين، نخلي وحده هنا وفي هذه. البنات، عندي هنايا زوج مغارف كاكاو، الكاكاو المر نغربله. نخلطها مليح في هذه العجينة. كاكاو في العجينة، ولا شتيها يبست لك ديري مغرف، مغرف، ما تزيديش، غير شوية تاع حليب، مغرف صغيرة. ولا كي تشوفيها ولات لك طرية كيما هكا، صاي نقلعوها، نخليها، نديرها مع اختها، نخليها شوية ترتاح. مش le temps اللي الوقت اللي لمت فيه تغسل هاد الماعين، نشعل الكوشة تاعي ونعاود نجيو باه نشكلوها. وجد الصينية ونعاود نجيو باه نشكلوها ان شاء الله. البنات، ثاني بديت نشكل في الحلوة تاعي. شوفوا البنات كي شكلتها، نقدم لكم الكام. شوفوا هذا الشكل الجميل كيفاش درتها لكم البنات، كيفاش خدمت هذا الشكل. درت لها هكا شوية تاع هنايا، عندي هذيك، ندير هكا كويرات صغار. شوفوا البنات، درت هذه، درت هذا. شوفوا البنات، تاع ربعة هكا حبة صغيرة. اللي تبغي ديرها ربعة حبة صغيرة ولا دير ستة. هادو اللي كبرتهم اللي دايرة فيهم ستة، هادو راهم فيهم ستة. دوك نوري لكم ما هي ربعة وما هي ستة. ونديرهم هكا، نكور هكا كويرات، كويرات من البيضة، من كويرات شوية صغار، شوية هكا. هذا هو الشكل. شوفوا البنات كي ندير له، هاو قدامكم، هاو البنات كيفاش راني نخدم فيه. هكا وحده وحده هكا، هامين قدامكم ستة، ثلاثة ثلاثة. نعاود نلمهم عند بعضهم هكا. شوفوا البنات، وعندي اي طابع بغيتي تخليهم انتيا كيما هكا وتحطي يدك عليهم شوية، بغيتي ديري كيما انا، اي طابع تبغي ديري. عندي هذا اللي دائما نستعمله كيما هكا، يعطيني هذا الشكل الجميل. عندي les pépites de chocolat، اللي عندها ما بغيتش ديرها ما ديرهاش. ندير حبيبه تاع هنايا في الوسط ونديرهم في الصينية ونكمل كامل الشكل. شوفوا البنات، ها هو، نقرب لكم الشكل تشوفوه للكاميرا. ها هو، نديرها في الصينية معاهم ونزيد لكم الصينية. ونكمل كامل ال quantité اللي عندي اللي باقي لي، نديرها طيب ونوريها لكم ان شاء الله في طبق التقديم. وانتي تتفرجي البنات، وانتم تتفرجوا ديروا لي داك ال j'aime، ديروا لي commentaire. القناة تاعنا البنات مازالت ضعيفة بزاف، ديروا لي داك ال j'aime باه تطلعوا وتشوفوها بزاف. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتعجبكم، حاجة تاع كل يوم توجديها لوليداتك ولا اللي يجوك ضياف على غفلة. البنات راكم تشوفوا في دار الرحيوه، هذا الرحيوه اللي كانوا جدودنا ووالدينا يطحنوا بها القمح باه يديروا الخبز. ما كانتش كيما كاين دروك الظروف، يجيبوا سربيته ولا يجيبوا قرضه تاع الخبز طرف كبير ويديروا كيما هكا البنات، يديروا تحت يفرشوا تحت هذيك يقولوا لها الرحى، كاين يقولوا الرحى والقرويشه، ويديروا هنا القمح. القمح الروينه كاين الناس تاعنا اللي مازال عندهم في دروك يخدموا بها الروينه، كاين اللي راهم يحمصوا القمح ويدوه لك الرحى. قبل ما تكون كاينه الرحى كيجيبوا هذه ويصنعوا كطريتهم كانوا ويدوروا كيما هكا. هذه حاجة تاع traditionnel، انا نحب كلشي تاع الجدود، حاجة شابه بزاف. هذه من صغيرة راها تدور، بصح كي يديروا القمح ويقعدوا يدوروا بهذا هكا يدوروا، والقمح هذاك يطيح هنا في السربيته في الكتانه اللي يكونوا دايرينها، ومن بعد يرفدوه يغربلوه ويديروا روينه ويديروا الدقيق. نرجعوا للوصفه تاعنا. هاو الكاطو تاعنا طاب البنات، شوفوا يجي روعه روعه روعه، يجي يقطع لك كمية كبيرة. هذيك تاع ربعه، شوفوا البنات هذيك الحبة تاع اللي درت فيها غير ربعه، موالفه ندير كيما هكا انا، تجي حبه صغيرة، والمرة كبرتها درتها 6. شوفوا كي كبروا كي جاو دايرين طابو، مازال شوية حامين طابو غاية البنات. جربوها البنات، تجي بزاف بنينه وتجي خفيفة ما فيهاش مصاريف. تشوفي تحضريها، شوفي شحال تقطع لك قيمة يومين ولا 3، ما تبدايش تخمي اش ديري. هادو كيما بقات ليش العجينة بيضة قطعتهم كيما هكا. شوفوا البنات تجي طرية وتجي بنتها زينة بنينه. هاي هذا حامية تجي بنتها بنينه. جربوها البنات، الى الملتقى ان شاء الله.